السلام عليكم كامل، نشوفكم كامل تكونوا بيان. ديزولي على الغوتر، ما حطيتلكمش لي فيديو باسكو راني مريضه شويه. اليوم ديسيديت ندير لكم ريزومي تاع لي ليميت كامل اللي كاين في لا سيري 2 اللي حيعاونوكم بيان بزاف. تقدروا تستعملوهم في لا سيري 2 وهما لا باز. نبداو هنايا. عندك لا سوم، كي تحسبوا لا سوم تاع يو ان يعطيك ال، كان يعطيك ال وكان يعطيك بليس موان لانفيني وكان يعطيك زيرو. كي يعطيك ال نومبر ريال ديفيرون دو زيرو ما يساويش زيرو، هنا حيكون كونفيرج. اذا عطالكم زيرو هنايا اون بو ريان دير، ما نقدرش نقولوا اسكو كونفيرج اسكو ديفيرج. وعندكم هنايا بليس موان لانفيني ديفيرج، هذه حفظوها، تحفظ هذه. عندكم لا ليميت تاع يو ان، لا ليميت اللي مدت لنا ال نومبر ريال ديفيرون دو زيرو موان ان دو ان دومي تكون ديفيرج. كونترير تاع لا سوم، شفاو عليها كونترير تاع لا سوم. كي تشدو لا سوم تقدروا تقلبوا لا ليميت، تحفظوا لا سوم تقلبوا لا ليميت، شفاو عليها. هنايا اذا كانت ايغال زيرو اون بو ريان دير، واذا كانت بلوس موان انفيني كونفيرج، شفاو عليها. عندكم هنا لا سيري جيومتريك، لا سيري جيومتريك تكتب هكا la somme تاع a puissance n. la série géométrique شكون يديسيدي اسكو ديفيرج ولا كونفيرج ل a. اذا كان a supérieur à 1 ديفيرج. هنايا تقدروا لما يقول لك اعطيني لا ناتور ما يعطيكش لا سوم تاع a puissance n، لا يعطيك a puissance n. واش تجو ديروا لا ليميت تاع a puissance n ومن بعد تشوفوا ال a اذا كان كبير على 1 strictement supérieur à 1 strictement à 1 واش ديروا ديريكت تحسبوا بليس موان لانفيني. وكيفاش تعرفوا لا ديفيرج ولا كونفيرج تاني راحوا شوفوا ال a بها اللي تقولوا نتوما كتبوها بليس موان لانفيني وما تكتبوا ديفيرج. وإلا كان عندكم ال a بين الموان وال 1 يقدر يساويهم، يعني a supérieur égal à moins 1 و inférieur égal à 1 حتكون كونفيرج. وهنا تاني كي يعطوكم زعما يعطيكم لا ناتور تاع a puissance دي زعما ديتيرمينا لا ناتور تاع a puissance n. دو تشوفوا ال a تحسبوا دون ديروا لا ليميت تاع a puissance n ومن بعد تشوفوا ال a. ال a اذا صبتوه ماشي كبير على 1 وصبتوه بين موان 1 وال 1 ويقدر يساويها راحوا كتبوا زيرو. مي لا ناتور منين تجيبوها من ا. حنا صبنا زعما هنايا ال a بين موان 1 وال 1 كتبوا كونفيرج ونكتبوا لا ليميت تاع هذه هي زيرو كونفيرج. هذه هي. من بعد عندنا هنايا لا سيري برينسيبال. لا سيري برينسيبال هي 1 sur الفا، لا سوم تاع 1 sur 1 sur n الفا بويسونس الفا اللي هي دو ليمان، شوفوا عليها. عندكم هنايا شكون اللي ديسيدي اسكو كونفيرج ولا ديفيرج اللي هي الفا، دائما الفا اللي ديسيدي. الفا سي الفا سوبيريور ا 1 هنا كونفيرج راح تكون كونترير تاع سيري جيومتريك. كيف تقدروا تحفظوا لا سيري جيومتريك وشفاو برك هذه الكونترير تاع لا سيري جيومتريك. لا سيري برينسيبال هي الكونترير تاع سيري جيومتريك وتقدروا تجيبوها في ليكزامان، ماشي شرط تحفظوهم بين زوج، عرفوا برك هي الكونترير. عرفوا باللي لا سوم الكونترير تاع لا ليميت يتقلبوا، ولا سيري جيومتريك هي الكونترير تاع لا سيري برينسيبال. هذا ما كان يسوفي تحفظوا برك وحده من هاد الزوج، وحده من هاد الزوج ولا وحده من هاد الزوج، هذا ما كان. من بعد انا كملنا هذه ندير دوكا ريغل تاع غوشي. ريغل دو غوشي، ريغل دو غوشي هي لا ليميت تاع كي تكون ان تروح بس لانفيني لا راسين تاع ان اللي هي تكتب ثاني هكا ان سور ان. هذه هنا بويسونس. هنايا ça dépend la limite واش تمدلك. اذا مدتلك ال كبيره على 1 supérieur strictement à 1 تكون لك ديفيرج. وإلا كانت ال ايغال 1 هنا on peut rien dire كيما الاولين، برك هنايا 1 ولهيها زيرو، هنايا زيرو، هذا ما كان. وهنايا والال الا كان صغير inférieur strictement à 1 converge. شفاو على هذه تاني. بعد نديرو ريغل دو لامبير.
règle de Lombard هنايا عندنا ليميت تاع UN بلس 1 على UN، يعطينا زعما نقولو فونكسيون السويت زعما 1 sur 2 n ولا 1 n sur n فاكتوريال. واش ديروها 1 sur plus 1 sur n plus 1 فاكتوريال. هذا ما كان لومبرد. تستعملوه كي يكون عندكم عاملي، هذا تستعملوه. هنايا لا ليميت تاع UN بلس 1 sur UN إلا طتلك ال كبيرة على واحد supérieur strictement 1 divers. إلا كان ال هنايا égal à 1 on peut rien dire. إلا كان ال inférieur à 1 converge. هذه زدتها لكم برك باش تعرفوها. 1 فاكتوريال هي 1 fois 1 plus 1 1 plus 2 fois 1 plus 3 حتى تكمل وتبقى حتى الان تروح بلس لانفيني 1 plus 1 وبعد 1 fois 1 plus 1 plus 1 حتى تروح للانفيني. هذا ما كان. ان شاء الله تكونوا فهمتوا واش درت لكم دوكا. انا بور موا حفظوا هادو وعاودوا لا سيري 2، عاودوا لي سيري تاع تيدي باسكو لي سيري تاع تيدي هما لا باز، فيهم كاع لي زيدي اللي يقدروا يطيحوا لكم في ليكزامان. اي بون كوراج، ان شاء الله تخدموا غدوه في اكزامان مات عند لي جي بي ما باش وقتاش يجوزوا. واذا عندكم اكزرسيس حابين نحطه لكم نورمال بعتوهولي فيسبوك ولا في كومنتير بعتولي. هذا ما كان. اي ميرسي.